السلام عليكم خياتي، الصلاة والسلام على رسول الله. خياتي اليوم رايح ندير معكم دجاج محمر في الكوشة بطريقة جديدة. دوكا خياتي ليك هذيك الدجاجة خيرت هذيك الصغيرة هايليك. دوكا بعد ما غسلتها bien sûr راهي نقية. دوكا رايح ناخذ الموس، رايح نبيكيها كامل هكذا، نديرلها كامل هكذا ثقوب باش يدخلها كامل هذوك التتبيله. اللي رايحين نديرو، رايح ندير فلفل كحل هكذا، نديرو ال côté الكمون، ورايح ندير الثوم، ورايح ندير الزيت، طماطم المصبره هايليك، دوك رايح نخلط كامل هذوك les épices على هذا الشكل. ودوكا هي هنايا خياتي، هنايا راني خديت هذاك ال moule تاع موسكوتشو اوليك، وهنايا عندي هذا السنيوه راهي غامقه، راهي عريضة هكذايا للفوق. رايح ندير هذيك الدجاجة بطريقة جديدة هايليك، رايح نديرها هكذا على هذا الشكل. راني درت les tranches تاع البطاطا مع البصل امليك، بطاطا على الشكل طولي والبصل على شرائح. رايح ندير هذيك شوية تاع التتبيله اللي فضلت، دوك رايح نديرها في هذاك ال moule تاع موسكوتشو على هذا الشكل. وال four خياتي هو مشعول على 180 درجه. رايحين ندير هنا في كاسرونه سخنت ماء سخون، ما نديروهش بارد. دوكا نعمر السنيوه تاعي هكذا، دوكا خياتي هاوليك الشكل تاعو بعد ما طاب، هاوليك كيفاش جا، هاو جا محمر، هاوليك هاو طايب زبدة، هاوليك. دوكا هاوليك خياتي الشكل تاعو النهائي في صحن التقديم مع هذوك les tranches تاع البطاطا اللي درتلو، هاوليك طايبين محمرين هاوليك.